موضوع هام جدا ومؤرق للعديد من المرضى والعديد من الأهالي لما يصيب الأطفال، راح نحكي لكم عليه، ألا وهو نوب توقف التنفس الليلي. هو توقف التنفس لمدة تزيد عن 10 ثواني. نعم. من أعراضه نشوف أنه مريضنا في عنده شخير، يفيق كذا مرة بالليل، يفيق الصبح مرهق تعبان، يظل أثناء عمله تعبان، ممكن حتى يغفي أثناء العمل. من أشع أسبابه تمام البدانة، تضيق بالطريق التنفسي مثل ضخامة اللوز على سبيل المثال. في عندنا الأسباب الجهازية مثل داء السكري، قصور الغدة الدرقية، في الأدوية مثل المسكنات، المرخيات، الأدوية المنومة، في عندنا الكحول، في عندنا أيضا من ضمن الأسباب المركزية مثل قصور القلب وبعض الجلطات الدماغية. عند الأطفال تابعونا.